ضيع هجمة. اليوم ما قصروا الجمهور، حضروا بكثافة. المباراة الجاية ان شاء الله عندنا مباراة مفصلية بتكون، وباذن الله فايزين ان شاء الله. اول شيء ما نقدر نفوز بدون تشجيع الجمهور. باذن الله المباراة الجاية نبي الجمهور كل القطير يحاضر، نبي الملعب ينهزهز. ان شاء الله الجمهور يبدعون المرة الجاية. اليوم بدعوا والله، واللعيبة يعوضون المباراة الجاية. صراحة جمهور العنابي ما قصر، وان شاء الله الوعد المباراة الجاية ان شاء الله نعوض 3 نقاط. انا يعني اشكر الكل، واكرم عفيف اتمنى يركز، لانه يعني حتى شو اسمه مونتاري الكره اللي ضيعها من شوي والله يعني كره هدف. الا قطر لو تطلب الروح تبشر تبشر، ارواحنا ترخص ويكرم ثراها. سلام تميم شعبك تحت امرك واشر اشر، كلمتك حد السيف وحنا معاها. سلام حن كعبة المضيوم حرابة الشر. سلام حنا رمد عن الحسود وعماها. بيض الله وجهك.